هاد الناس هادو اللي خدمت معاهم في طابوله تطوان في هاد المحل كلوي. اول مرة نشوف هاد القضية صراحة، بزاف ديال المحلات دوزت فيهم في الوقيته ديال الصلاة تنطيحوا ال rideau كنمشيو نصليو، مورا الصلاة كنرجعوا نقدموا les commandes لل client عادي، وال client صراحة متقبل هذه الوضعية وعاجبو الحال. لأول مرة سناك يتواجد بحي طابولة بتطوان، يغلق أبوابه يوميا خلال أوقات الصلاة. عندهم واحد بوكاديوس انديال ما شاء الله، في واحد اللذة خصكم تجوا تقيسوها وتردوا عليه. تبارك الله واحد اللذة عمري قيستها في تطوان كاملة هذه. سناك كولواي هو مشروع بمواصفات عالمية أسسه شباب من الجالية المقيمة بفرنسا، لديهم خبرة طويلة في مجال المأكولات السريعة، لذا تابعوا هذا الفيديو إلى النهاية لتتعرفوا على أشهر وجباتهم ومأكولاتهم. جبرتوني حاليا في كولوي اللي جات في حي طابوله، اللي مختصة في fast food وعندها واحد الخبز اللي هي spécial كيعجنوها بيدهم، الخبز الدار، وكيعدلوها على الطريقة ديالو، واللي كنصحكم صراحة تجيو عندهم وتاكلوها حيت واحد الحاجة اللي متميزين فيها بزاف في السوق. أول ما لفت انتباهنا هو نظافة المطبخ واحترافية المستخدمين، بالإضافة إلى التصميم الجميل والمتناسق للفضاء، كما أن كل جناح بالمطعم له غطاء خاص احتراما لخصوصيات الزبناء. حنا جينا من الرباط غير صدفة، جينا عند هاد الناس كلينا عندهم، تبارك الله داكشي زوين، داكشي في مستوى التطلعات. ما يميز سناك كولواي هي أن العجين والخبز يتم تحضيرها داخل المطعم، فهي تخرج من الفرن ساخنة وطرية، ويتم استخدامها في إعداد أشهى السندويتشات والبيتزا، ليحصل الزبون في النهاية على أكل صحي ومذاق لذيذ جدا. اذا مرحبا بكم معنا مطعم كلوي تطوان. صراحة عندنا واحد ال concept جديد، اول مرة يدخل مدينة تطوان، جبناه من اوروبا، وهاد المأكولات اللي كنقدموها ما تشوفوهم حتى شي محل من غير كلوي في تطوان، لان هادي spécial ديال المحل. واخا جبنا ال concept من اوروبا ولكن الاثمنه ديال تطوان ماشي ديال اوروبا. يقدم لكم سناك كولواي ساندويتشات بطريقة مختلفة ورائعة، والتي تتميز باستخدام أجود المنتجات والسلع من البهارات الطبيعية والجبن الطري، والتي يتم جلبهم من أوروبا خصيصا للزبناء. بالنسبة للبلاوات اللي عندنا كنقدموا les sandwichs savoyards و mexicain و sandwich l'indien و sandwich parisien signature ديال المحل. وبالنسبة للتاكوس كنقدموا ال tacos signature ديال المحل، تاكوس تيكا مع sauce fromage maison كتوجد عندنا sauce fromage spécial ديال المحل، وكاين tacos crémeux وكاين tacos l'oriental. والعشاق البرجر كنقدموا برجر supreme chicken اللي كتمشي بالسكالوب ديال الدجاج وكتجي لذيذة. واللي عزيز عليه بيتزا كنقدموا لكم بيتزا عجينه spéciale ديال المحل، الصراحة العجينة ديالها كتجي هشيشه ومنفوشه، وكنخدموا بيتزا fraîche يعني sur place، ماشي العجين واجد ولا les pâtes واجدة. سناك كولواي يتواجد في الشارع الرئيسي لحي طابولة بتطوان، وبالضبط قرب سوق الحي، ويوفر خدمات التوصيل لزبنائه في جميع أحياء المدينة وبأثمنة مناسبة جدا. خدينا من عندهم ال commande ديالنا اللي بغينا، وكان التعامل في المستوى والناس اللي عمرها دار وتبارك الله والمحل نقي. أهلا وسهلا بكم في سناك كولواي، تعالوا لتكتشفوا سر المذاق الرفيع للبيتزا والساندويتشات، ولا تنسوا تجربة الخبز الطري.